السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى انكم تكونوا بالف خير واحوالكم تكون طيبة. اليوم باذن الله بغيت نشارك معكم كيكات صغيورين بالحبيبات ديال الشكلاط بواحد الطريقة اللي هي سهلة وبسيطة. ندوزو للمقادير ولطريقه التحضير. عندي في المقادير الدقيق، جوج حبات ديال البيض، كاس ديال الحليب، كاس الا ربع ديال السكر، نص كاس ديال الزيت، عندي الشعرية ديال الشكلاط اولا ال vermicelle ديال الشكلاط، عندي خمارة ديال الحلوى، sachet ديال ال vanille وشوية ديال الملحة، وعندي الشكلاط للتزيين. ندوزو للطريقة ديال التحضير. هنا اول حاجة كناخذ جوج حبات ديال البيض، كنضيف عليهم كاس الا ربع ديال السكر، ممكن انكم تنقصوا، رشه ديال الملحة مع sachet وحده ديال ال vanille. كنخدم مزيان داك البيض مع السكر وال vanille. من بعد كنضيف نص كاس ديال الزيت، كنبدا نضيف او كنخلط حتى كنكمل داك الكمية ديال الزيت. هنا ضفت كاس ديال الحليب، ممكن انكم تعوضوه بواحد yaourt vanille. وهنا كنضيف الدقيق، هنا خديت كاس باش نعطيكم العبار بالضبط. هنا ضفت الكاس الاول، كنحرك مزيان، ومن بعد ضفت الكاس الثاني. في المجموع احتاجيت جوج كيسان ديال الدقيق. كنخدم مزيان داك الدقيق، من بعد كنحيد داك الضراب. وهنا ضفت خمارة وحده وشوية ديال الحلوى ومعلقة كبيرة ديال الخل. وهنا كنحرك الخماره غير بسباتول، كنحركها مزيان حتى كتندمج لي مع الخليط. وهنا اخر حاجة كنضيف 3 ديال المعالق كبار ديال ال vermicelle ديال الشكلاط، كنخليوهم هما التالي باش داك الشكلاط ما كيذوب ليناش وكيتخلط بزاف. كنحركو غير بال spatule. وهنا كما كتشوفوا القوام ديال الخليط. هنا خديت les moules، دهنتهم بالزبده، رشيت عليهم شوية ديال الدقيق، وكنعمر les moules ديالي عبار تقريبا جوج ديال المعالق كبار في كل واحد باش ما كيفيضولناش. وهنا كما كتشوفوا بعد ما عمرت les moules كندخلهم للفران بارد على 180 درجه، مشعله من التحت على ما كيطيبوا كنشعلو من الفوق. وهنا كما كتشوفوا بعد ما خرجت les mini cakes من الفران كيكون هذا هو الشكل ديالهم. كنخليهم على جنب حتى كيبردوا. هنا خديت الشكلاط ذوبته وكنديموليهم، كنحيدهم من les moules. كما شفتوا كيجيو هاد الكيكات الصغار كيجيو رائعين، كيجيو خفافين. وهنا كما كتشوفوا من بعد ما ذوبت الشكلاط، ذوبته غير مع شوية ديال الحليب، ما درتلوش ال bain-marie. وكنعمر داك الوسط ديال هاد الكيكات الصغار. انا هنا عندي على شكل قلب، كنعمرهم مزيان. ممكن تعمروا باي كريمة، ممكن انكم تعمروا بالشكلاط الابيض على حساب اللي متوفر عندكم وعلى حساب اللي بغيتو نتوما. كنبقى مستمرة بنفس الطريقة حتى كنكمل داك الكيكات كلهم. وهنا كما كتشوفوا من بعد ما كملت بالتعمار ديال الشكلاط كنخليهم حتى كيبردوا مزيان، كنديرهم في الطبق ديال التقديم. وهذا هو الشكل النهائي ديال هاد les mini cakes اولا كيكات صغار بال vermicelle ديال الشكلاط، كيجيو رائعين وكيجيو لذاذ. هنا انا حليت معكم وحيده باش تشوفوها من الداخل، كيجيو لذاذ بزاف كما شفتوا بواحد الطريقة اللي هي سهلة وبسيطة. كان هذا هو اقتراحي لكم اليوم، كنتمنى انه يعجبكم، كنتمنى انكم تجربوه. شكرا لكم بزاف ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله الرحمن الرحيم.